ما هي أفضل الكتب اللي قرأتها في 2021؟ مرحبا، معكم مقدم البرنامج عيسى الحواج. وفي هذه الحلقة ودي أهنيكم بالسنة الجديدة وأتكلم شوي عن 3 أفضل كتب قريتها في السنة الماضية، وهذا طبعا بدون تسلسل معين، يعني ما في كتاب أحسن من كتاب، بس هذه أفضل كتب أو الكتب اللي أذهلتني أكثر شيء في السنة اللي فاتت. أولا، عاصفة الفولاذ لإرنست يونغر. صدمني هذا الكتاب وشعرت بأنني مررت بأقرب شيء ممكن إلى خوض تجربة الحرب نفسها. إرنست يونغر طبعا كان جندي في الحرب العالمية الأولى، وكتب مذكراته، يعني كتب عن تجربته يوميا عن حرب الخنادق وشنو كان يشوف وشون كانت أحاسيسه وهو على ساحة المعركة وفي الجبهات، وطبعا خدم إلى جانب الإمبراطورية الألمانية. وإرنست يونغر يقوم بمحاكاة المعارك بطريقة تحسس القارئ بوحشية وعنف الحدث الذي يمر به. اسلوبه طبعا يغلب الحدث على الاحاسيس ويجرد العمل من العواطف. ففي الكتاب نجد وصف يعتقد الكثيرون انه قريب الى حياة الجندي الحقيقية في الحرب العالمية الاولى. فيجد القارئ عندما يقرأ الكتاب الكثير من الاوقات الرتيبة في الخنادق وراء الخطوط الامامية، ومن ثم عاصفة من العنف والاحتراب. رهيب، صادم. وسأقرأ مؤكدا بقية أعمال يونغر أكيد 100%، ممكن هذه السنة أو والله ما أدري الصراحة، لأن أوريدي عندي قاعد أقرأ 8 كتب في نفس الوقت، فإذا لحقت أقرأ عمل ثاني لي هذه السنة بيكون شيء ممتاز. 2. صيحة القطط 49 لتوماس بينشون. أعتقد أن هذه الرواية لها أكبر تأثير علي بعد أنا كارينينا لليو تولستوي، واعتقد انها ستؤثر على اسلوبي في الكتابة. فهي ما بقول ان هي صدمتني او ان هي عمل يعني بجمال انا كارينينا لليو تولستوي، ولكن عمل رائع وعظيم. اعتقد اذا مو في نفس المقام قريب جدا منها، فهو عمل معقد وفاجأني بشكل كبير. ولو اني اعتقد ان رواية على الطريق لجاك كارويك قريبة لها في الاسلوب وفي الراوي الغير موثوق. ودايبا ماس بطلة القصة تجد نفسها وسط صراع ما بين شركتين توزيع بريد، بعدما تكلف بتصفية وصية رجل ثري باسم بيرس انفرارتي. نعم، الحبكة مجنونة، وتأخذ البطلة القارئ معها إلى داخل دهاليز الثقافة والنظام الأمريكي في ستينات القرن الماضي. فهي تتعامل مع موضوع المؤامرة والبارانويا، الرواية طبعا، بطريقة لم أراها من قبل أو ما قرأت نفسها من قبل. فهل الشخصية الرئيسية هي المجنونة؟ وهل الشخصية هي اللي تقوم باختلاق المؤامرات؟ أم المؤامرات والتلاعب بحياة الناس هي التي جعلتها تحس بأنها تفقد صوابها؟ رائع. أنصح بعدم تفويت هذه الرواية مع أن قراءتها صعبة. وثالثا، هي رواية يوميات طائر الزنبرق أو The Wind Up Bird Chronicles نفس ما تشوفونه هني في الغلاف الأجنبي لهاروكي موراكامي. طبعا أنا قريت هذا الكتاب لأول مرة يوم كنت في الجامعة، بس كنت في المكتبة وبالصدفة شفت الكتاب وقلت أوه موراكامي من أفضل الكتاب، أكيد بيعجبني هذا الكتاب. اشتريته، ما عجبني نهائيا. واعتقد بعد ما قرأته حين المرة الثانية بعد 10 سنوات تقريبا، يمكن 10 سنوات، انه ما عجبني لأن ما كانت عندي معرفة عن تاريخ اليابان قبل الحرب العالمية الثانية وإثناء الحرب العالمية الثانية في الحقيقة. فهذا الكتاب يتكلم عن هذا الموضوع كثيرا، وما قدرت أربط الأحداث اللي صارت في الحرب بالشخصية نفسها وبمحاولته لإيجاد زوجته اللي هي مختفية. فشنو علاقة الحرب بهو شخصيا وبمحاولته لاستعادة زوجته؟ المهم طبعا نكبر، نقرأ، نعرف أشياء جديدة. حامت هذه الرواية في بالي، ما تركتني أبدا. قرأتها مرة ثانية وقدرت أفهم شنو الكاتب يحاول، إنه الصورة اللي الكاتب يحاول يوصلها هي أن كل تلك الأحداث التي صارت قبل الحرب وإثناء الحرب لا زالت تؤثر على المجتمع الياباني في وقت أحداث هذا الكتاب، وتأثر على الشخصية نفسها بشكل مباشر. فالمجتمع نفسه هو أحد العقبات التي يجب على البطل التغلب عليها لإيجاد زوجات. من أفضل ما كتبه موراكامي، وحين فهمت وقدرت أستوعب ليش يعتبرون هذا الكتاب من أفضل إنتاجاته. رهيب، لازم تقرون هذا الكتاب لأي شخص عنده اهتمام بالمجتمع الياباني وبالتاريخ الياباني. وفي نفس الوقت طبعا
هناك القطط، هناك موسيقى الجاز، هناك السباجيتي، وفقرات عن البطل اللي قاعد يشرب ماي ويطبخ اكل وهالسوالف. طبعا الكلاسيكيات مالت موراكامي كلها موجوده هنا، والاسلوب مال موراكامي كله موجود. هذه افضل كتب قريتها في عام 2021، وبحاول في السنه الجديده اني اسوي تراك على الكتب، ويعني اني ادون الاشياء اللي قاعد اقراها. قعدت اليوم اسجل الكتب اللي قاعد اقراها على جود ريدز، وحوالي قاعد اقرا في نفس الوقت 8 كتب. فيوم جيت اسوي هذا الفيديو عن افضل كتب اللي قريتها السنه اللي فاتت، نسيت شنو قريت من كثر ما قريت. رحت قاعد ادور وعافس وطالع الفيديوهات وتشوف الاشياء اللي كتبتها وغيرها. كانت سنه جميله في القراءه، يمكن مو جميله في اشياء ثانيه، بس في القراءه كانت ممتعه. وقريت كتب طبعا ممتعه وممتازه، وممكن تشوفون مراجعاتها على قناتي، منها مثلا مديح الظل. كان كتاب مميز في مديح الظل لجونيشيرو تانازاكي، انصحكم بمشاهده هذاك الفيديو. وطبعا قريت بعد مجموعه بينغوين للقصص اليابانيه القصيره، هذه كانت مميزه. ولكن هذه الكتب او الكتب اللي تكلمت عنها الحين في هذا الفيديو، الثلاث كتب، هي الاكثر تميزا اللي قرأتها هذه السنه. المهم، اتمنى لكم سنه طيبه في 2022، واتمنى تكون افضل من اللي فات، وان شاء الله في المستقبل اقدم محتوى اكثر وبانتظام واحسن. واود ارحب في كل الناس اللي اشتركوا في القناه الجدد. كان معكم عيسى الحواج من المنامه. الى اللقاء.